بديتوا تكبروا، بدنكم بدا يكبر، بديتوا باش تكتشفوا حاجات في بدنكم، باش تحسوا روحكم كبرتوا. واللي يجي يقول لك نمس ولا يقول لك خلينا نشوف ولا حاجه، شنو تقول له؟ No. ليه؟ ناين مرأة. علاش؟ دويو البدن هو تاعك. باهي، très bien. وانتي حر في بدنك، في روحك، في مخك، في كل واحد حر في بدنه. اسمعوني، راه فما برشا عباد خايبين يستغلوا الصغار. يجي يقول لك، يقول الصغير هذايا ما يعرفش، مش بالهم بيكم ما تعرفوش. انتم à partir من اليوم وليتوا تعرفوا اللي شنو اللي بدنكم تاعكم. فما شكون عنده الحق يمسلكم بدنكم؟ فما شكون عنده الحق يشوف لكم بدنكم؟ فما شكون عنده الحق يتفرج عليكم وانتم تدوشوا؟ فما شكون عنده الحق يقول لك مسلي حاجة في بدني؟ هذوما حاجات مستحيل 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 لازمهم يصيروا. اي، انت ديما استر روحك، استر روحك في التواليت. اي واحد عمل لك حاجة كيما هكا، قوم صيح وعيط وما تخافش، واشكي لامك واشكي لبوك، قول لهم راهو العبد هذاك عمل لي هكا، ولا اجا قولي لي انا. كان تحشم من امك وابوك، اجا قولي لي انا. باهي؟ اجا قولي في وذني وانا تنتصرف يقول لك حقك. موضوعنا انه لازم تستحفظ على، علاش؟ على خاطره خاص بك انت، متاعك انت، وبدنك ديما مزيان وبدنك ديما محلاه، ولازمك تحبه وتستحفظ عليه وتقدره. يحب روحي يقول له علاش؟ خاطرني برافو.